عندي اكثر من شهرين ما حطيتش فيديو، وهذا parce que حققت واحد من احلام الطفولة تاعي وحضرت العرض تاع WWE في السعوديه، واليوم راح نحكي لكم كامل التفاصيل. alors قبل ما نبدا بسوش ديروا j'aime، تابوني في la chaîne، تاكتيفيو la cloche باش غير نحط فيديو تلحقك انت الاول. ويلا معايا نولوا شوية للور. الحكاية كامل تبدا نهار جبت الباك. نهار جبت الباك كانت فرحه نقول لك jamais عشتها في حياتي. مور ما جبت الباك وجزت الفرحة وكاع، كانت عندي خطه انه ندير محتوى خارج الجزائر. ثاني شغل راحت البال شوية، الانسان يستعفى مور ما جاب الباك، الانسان مليح يخرج شوية يشوف الدنيا يبدل شوية. هذا هو المنظور اللي كان عندي. جاتني فرص هكذا نروح مع la famille تونس، جاوني بزاف فرص باش نروح، ولكن انا ما كنتش حاب. كانت عندي فكرة واحدة واللي هي نحضر عرض تاع WWE. واقرب حدث ل WWE كان دائما يكون في امريكان، في امريكا. كما تعرفوا شحال صعيبة باش تروح لامريكا. اش بديت ندير؟ بديت نشوف من بلاد نروح لها. جوني بزاف بلدان في راسي تاع نروح نستعفى فيهم، ندير شوية محتوى خفيف ولا. كانوا كاينين بلدان شغل يعتبروا الميزانية تاعهم مليحة، يكفوا باش نروح ندير contenu ونولي. mais شنو كان كاين واحد الاعلان انونساتو WWE، وانا كنت نسيت بلي انونساتو، parce que علاه انونساوه العام اللي فات في 2025 على حسب ما نشوفه. انونساو بلي حيديروا عرض تاع ال Royal Rumble في السعودية. وشنو في جونفي تما، imaginez نتايا كنا حنا في août، mois d'août، شوف جونفي ليك شحال كان بعيد. جونفي تما août، septembre، octobre، novembre، décembre، janvier، تما la fin janvier، تما تقدر تقول 7 شهور. بداو يجوزوا الشهور وانا مازال ما درتش هذاك ال voyage اللي كنت حاب نديرو، ما قدرتش نخرج، ما لقيتش عرفت تساعدني. لحقنا mois de novembre، في mois de novembre لقيت بليك WWE انونساو بليك من على 15 jours 20 jours ولا هذاك الشهر اللي موراه راح يبداو يبيعوا les tickets تاع ال Royal Rumble في السعودية. قلت شوف شحال نديرو، نريسكيو نشري les tickets، قدرت نروح، ما قدرتش نروح نعاود لهم البيع. ريقليت دراهم، شارجيت دراهم في كارطه تاعي باش نشري منها، ريقليت كلش كان واجد. والحق mois de décembre، ما نقول لك le 15، ما نقول لك le 20، ما نشفاش la date وقتاش بداو يبيعوا les tickets، ما نكذبش عليك. يا لحقت la date بداو يبيعوا فيها les tickets، وشفيت la veille غير صحاب l'abonnement، parce que l'application فيها abonnement تاع عام ولا شهر، ولا اللي عنده l'abonnement يقدر يشري ticket، اللي ما عندوش l'abonnement ما يشريش ticket حتى الغدوه من داك. انا قلت تما تما جي تما ما شحال نشري ticket، غير اللي عندهم ال priority pass وهما عندهم تما باينة بلي كامل عندهم الاشتراك وكامل حيشروا les tickets، وانا شحال نشري ticket. و imaginez معايا ال queue، يعني la chaîne في هذاك ال site، parce que تدخل تشري وما يقول لك زعما على 6 تفتح، على 6 تبدا la chaîne. imagine toi ال site تاعو تاع les tickets في la chaîne، وهذيك la chaîne هذاك الوقت كان فيها واحد 400,000 ولا 500,000 maximum je pense. النهار الاول كان فيها 500,000 واحد يستنى، وانا كنت ضمن ال 150,000 الاولين. نشفى كي جازت 150,000 لحق ال tour تاعي، لقيت باللي كيما قلت لكم لازم تكون شاري l'abonnement باش تقدر تشري ticket تاعك. قلت معليش ما فيهاش، ما كتبتش، ما بدت نقول ديك تاع c'est bon ما فيهاش خلاص c'est bon. استنيت غدوه من داك على 6 بالتوقيت تاعهم، تما حنا عندنا على 4، قال لك على 4 يبداو يتباعوا les tickets للناس normal اللي ما عندهمش l'abonnement منهم لهيه. دخلت لل site تليفون، تدخل من ال site من ال PC، تدخل من التليفون كيما هو لك، وانا فاتحهم بين زوج باش لو كنت فيهم الاول المليحه. شفت دخلت في la chaîne كنت من ضمن 40,000 الاولين، 40,000 تاع la chaîne، و les tickets كانوا كاينين 25,000 برك. تما كنت نقول ما فيهاش. وشنو كان عندي امل تاع هذوك بالك زعما تاع يدخلوا يقرعجوا برك يعاودوا يخرجوا، تما هذوك يستناو pour rien. كان عندي شوية امل. imaginez معايا شحال لحقت la chaîne هذاك النهار، لحقت مليون انسان حب يشري les tickets. لقيت لكم capture نحط لكم هنا، مليون انسان كان حاب يشري les tickets تاع WWE ال Royal Rumble، والله صار فيها غير 25,000 وانا كنت ضمن 40,000 الاولين. كما كان الحال جازت la chaîne، لحق ال tour تاعي، لقيت تيكيات، لقيت بلاصة شابه شي ticket. مثلا كاين ثاني تعرض SmackDown، شغل WWE في السعودية داروا deux journées، SmackDown بالجمعة و Royal Rumble بالسبت. هذه هي تما انا SmackDown شغل معروفة بلي تلقى les tickets parce que ماشي كاع الناس يروحوا لها. ال Royal Rumble هي اللي فيها بزاف les tickets parce que يعتبر عرض ضخم جدا، راك فاهمني. كما كان الحال شي التيكيات تاوعي، كنا في mois décembre والعرض كان باقي له شهر ونص شهرين. تما في راسي c'est bon امين شريت les tickets، دوكا نروحوا نشوفوا الفيزا وهاد الصوالح ياك. شوف انا من الاول كان عندي علم على شحال يديروا التيكيات تاع الطيارة، معقولة تبان لي. وشنو انا كان حسبت لي بليك السعودية الجزائريين ما فيهاش فيزا. شو ماشي ما فيهاش فيزا، انا حسبت لي شغل فيزا سهلة كيما مصر، كي تلحق تشريها تمتم 900,000 ولا مليون c'est bon. حتى نتصدم بليك السعودية عندها هكذا الانواع تاع les visas، وعندها la chaîne ما تخلصش تاع les visas، عندها بزاف انواع تاع. تقدروا وحدكم دوك تدخلوا تشوفوا شحال من فيزا، شحال من نوع فيزا كاين في السعودية. اي اي اي، وبديت نشوف les prix تاع الفيزا، prix ماشي كيما 900,000 مليون اللي تما تقول المخطط تاعي كامل واش كنت مبني كاع pour rien. تما قلت جي امين ticket هذوك تعاود لهم البيع normal، تقبل الهزيمة، تقبل الهزيمة يا سيدي. والله هذاك الوقت والله ما تقبلتها، نكذب عليكم زي ما قلت تقبل، والله ما تقبلتها. نسقسي في تيك توك وفيسبوك ونحوس كيفاش دير الفيزا، patati patata، واش لازم. كتب لك الاغلب يقول لك لازم تشري billet طيارة confirmé، باش هذاك اللي يدير لك الفيزا مهما كانت النوع تاعها يامنك بليك صح راك رايح، ما يديرلكش الفيزا pour rien. عندهم واحد الاجراءات هكذا، لازم ي confirmer من السعودية والسفاره ومن تما. لازم تكون شاري billet تاع طيارة يكون confirmé، يعني مؤكد. تما billet شي حاجز برك، تكون حاجز وشاريه، ما شريتي ال billet. كما كان الحال، شنو شريتو شوية en retard، شريتو قول 10 جونفي، 11، 13 جونفي، هذوك الايام. كما كان الحال، شريت ال billet، وهذاك ال billet اللي شريتو ما يترومبورساش، ال billet ما يترومبورساش. تما اذا عندك الفيزا بصحتك تروح، ما عندكش الفيزا ال billet يموت لك في يدك، ما كاش، ما تروح تخش وتزاير. قول يا امين، واش راك دير؟ واش راك دير؟ قمار ياك؟ ما يعتبرش قمر. مشيت ال billet، بديت نحوس عند من ندير الفيزا. لازم نفهمكم واحد العفسة برك باش ما تبقاوش تسقسوني. شوف، السعودية تقبل لك اي نوع من الفيزا، دبر راسك، المهم تكون عندك فيزا صحيحه، سياحيه، زياره، اي فيزا تدخل بها السعودية normal، منين تحب، كيما تحب. هذه شغل اغلقوا ال sujet صح. بديت نحوس وين ندير الفيزا تاعي، لقيت واحد الشركة هكذا في تيك توك خرجت لي ال prix هابط على واش راهم يديروا الناس. قلت فيها اللوش، روح، مادامك شايل ال billet راح اصدم. بعثت لك الشركه، بعثت لهم دراهم، بعثت لهم ال passeport، بعثت لهم واش لازم كامل. استنيت انا شغل الفيزا normalement وجدت في سمانه، 4 ايام، سمانه، فاهم؟ جازو 3 ايام، تبعث لي هذيك المرة واش تقول لي؟ بليك لازم تعطي لي la preuve بليك حتبات ثم، تعطي la preuve تاع الحجز الفندقي. تسمى لازم ت prouver لي بليك صح تبات تما في السعودية وعندك اوتيلك رايح ليه. فشوفي، عندي بصح ماشي مخلصو، بس لازم تفهموا بليك في الموقع تاع بوكينغ تقدر تحجز بصح ما تخلصش، كي تلحق اللي تخلص، راكم فاهمين؟ قالت لي لا، لازم تكون مخلصو ولازم يكون confirmé، تما لازم تكون خلصت هذاك l'hôtel. كيف هذوك كون ما ندير عفسه، كون ما تتفتح منا تتغلق منا، واش ندير؟ قلت لها ما كاش كاع كيفاش تما بلا الاخر. قالت لي ما كاش كيفاش. لا ما لا خلاص ما فيهاش. انا تما كنت خايف ما ترجعليش دراهمي، مش الحمد لله رجعت لي دراهمي، ياك فاهم؟ بعثت لي دراهمي، c'est bon، c'est réglé. كان باقي 10 ايام، الرحلة تاعي كانت 27 جونفي، 27 جونفي، وانا شحال كنا شحال هكذا؟ كنا نقول 15 جونفي كانتش عندي الفيزا. وش فيت 15 جونفي؟ كنا بالخميس، الجمعة les agences كامل مغلوقين، لازم تستنى حتى نهار السبت باش تعاود تدفع الفيزا عندك شي واحد اخر. كيفاش ندير يا ربي؟ ما عندي الزر ومنا ومن لهيه، ال billet راني شاريه، الرحلة بقى لها 10 ايام ولا 11 يوم، كيفاش ندير؟ راني scroller في فيسبوك نحوس فيزا منا، خرج لي واحد la page، لقيت les prix تباعو كيما الاخرين، ماشي زعما ناقصه ولا شغل، معقول ال prix. عيطت له: خويا كيف نقدر الفيزا؟ قال لي اه، قلت له لازم كاع؟ قال لي بطي بطي. قلت له ماشي لازم حجز فندقي منهم ليه؟ قال لي ماشي لازم. قلت له ريقل نبعث لك. قال لي هذوك راح الحال. انا عيطت له بالخميس مع العشية على 9. قال لي ما كاينش. قلت له غدوه تخدموا ياك الجمعه؟ logiquement الجمعة ما كاينش اللي يخدم، فاهم؟ ما كاينش يخدم بالجمعه. قال لي لازم تسرح نهار السبت. له بصح ال voyage تاعي 27 ومنا. قال لي ما تخاف، توجد توجد باذن الله. شوف، تراك شاري ال billet، تراك زادم déjà تما، زيد اصبر، واش بقى؟ زيد اصبر، زيد اصبر. جازت الجمعه. شوف، الجمعة اسوء نهار جوزته في حياتي، نكذب عليكم. مستريسي، ال billet شاري، كيفاش ندير؟ Les agences مغلوقين، كاش كيفاش، كاش كيفاش. كيف السلام عليكم، رانا 17 جونفي 2026. ما على باليش اذا الفيديو راح تتحط ولا لا. نكذب عليكم، راني شاري تذكره طيران، حجز فندقي، تذاكر تاع WWE، والرحلة تاعي بقى لها 10 ايام من اليوم 17 جونفي. خصني الرابع واهم عنصر هي الفيزا. ودوكا 9 تاع الصباح، صار 3 تاع الصباح، 9 تاع الصباح. احنا بعث لواحد الشركة باش اذا حتى نصب عليا ولا تما خلاص واحد risquer، فهمتني؟ ما الله اعلم اذا حنروح ولا مش حنروح. تخيل معايا شي تذكره ما نقدرش نرومبورسيها، يروح لي كلش. انظر اذا رحت اللهم بارك، اذا ما رحتش الله غالب. فيها خير ان شاء الله عليك، فيها خليك. لحقت السبت، انا السيد ذاك جيت حنروح ليه، جيت حنروح ليه للجزائر، parce que انا في تيزي، جيت حنروح ليه للجزائر ونتما باش نضمن لك بشحال يسرقني ولا يخدعني ولا منهم ليه. مش نقلت خلاص، بقى طفح الكيل، ابعث له دراهم، خدعك خدعك، ما خدعكش مليحه، فاهم؟ هكذا كنت في راسي. ما فهمتش كيف يا خوتي، والله في هذاك الوقت تخمم تقول خدعني خلاص، ما خدعنيش مليحه، والله فهمتش كيفاش ريسكيت. كما كان الحال، بعث له دراهم للسيد، بعث له ال passeport منا، بدا يقول لي قادر غدوه، قادر غدوه توجد، تما بكري. بصح شنو، السيد ما كانش يقول لي بليك زعما 100% توجد، parce que علاه؟ لو كان يقول لي 100% توجد انا نتوسوس له، parce que كيفاه؟ علاش؟ الحفايس تاع الفيزا يصراو واحد الحالات وين يديروا refus بلا سباك، فاهم؟ ما كيكون معروف بلي الفيزا تاع السعودية ما يديروش refus généralement. واش نعرف؟ ايا جاز نهار، يومين، 3 ايام، عيط للسيد، parce que علاه؟ قال لي maximum 3 ايام شغل لك، فاهم؟ شغل في المعقول 3 ايام في المعقول. عيط له السيد، قال لي يا خويا والله شوف، كاين مشكلة هكذا خفيفه، فاهم؟ les visas انا ندفعوهم، هما يخرجوا ما مش يخرجوا. انا نهضر مع روحي، نسي نقنع في روحي، يا امي تنحشات لك، ماكش راح تروح، راك ديت expérience. يقول لك الجماعة فيها حكمه. انا كنت نخمم هكذا، نقول c'est bon، ما فيهاش حكمه تاع ما تجيش دير confiance في اي واحد، لازم déplacer. قال لي قادر غدوه ولا غير غدوه، c'est bon توجد. قلت له هذاك هذيك تاع راني بامنك. Le 22 الخميس، والرحلة تاعي انا كانت نهار 3 le 25. الخميس عيطت له، انا pour moi c'était الخميس زعما اخر اجل، ما وجدت سما c'est bon. عيطت له قلت له كيفاه؟ قال لي والله شوف بداو يتريقلاو منا شوية شويه، رانا نديرو منا. خويا قلت له صارحني، فاهم؟ قلت له ما تخلينيش نستنى اذا معلق. قلت له شوف فيها ما فيهاش. قال لي كش ما غلط في ال dossier تاعي، كش ما درت مشكل ولا انت غلط، صارحني، ما قعدتش نستنى هكذا. قال لي لا لا والله غير normal، كلش راه عادي، كاين نفس خفيفة بكر رجلي وتوجد لكم من انا والله ما كنت مامن ونكذب عليك، والله ما شغل نسي نقنع روحي بلي هو يكذب السيد ويخرط عليك، فاهم روحك. يا الحد عيطت له قال لي يا العشية توجد، c'est bon، ما normalement العشية تخرج. لحقنا الاثنين le 26 جونفي 2026، الرحلة تاعي بقى لها تقريبا 24 ساعه. comme par hasard هذاك النهار كي نضت نهار اثنين، نضت مع الصباح نسكرولي في تيك توك، يخرج لي واحد الانسان داير autorisation مكتوب فيها السامح بالخروج من ارض الوطن. امين ياك 18 سنه، ياك مسموح تخرج من البلاد ياك بالطيارة لا لا؟ كي نروح نحوس في جوجل يخرج لي في القانون تاعنا في الجزائر لازم لك 19 سنة باش تخرج من البلاد normal. لا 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 لا، ما تقوليش. المشكل واحد اللي عندي زوج مشاكل، الفيزا وال autorisation paternelle، التصريح تاع الاولياء باش تخرج من البلاد. لا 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 لا، في راسي كانت هذيك تاع لا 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 لا. المشاكل راهم يكبروا راكم فاهمين. وقبل هذه ما قلت لكم واحد العفسة كان صاير لي مشكل في هذيك تاع الصرف تاع البنكات، ما هذيك ثلاثه، كان عندي ثلاثة مشاكل لك فاهم. تما دوكا بقى لي تقريبا 24 ساعة الرحلة تاعي وعندي زوج مشاكل، فيزا مازال ما وجدتش ولازم ندير تصريح ابوي. journée كامل نروح نسيو نديرو تصريح. رحنا ال poste police غلط، بعثوا لنا جي في وسط الولاية وهي هي المركز وكاع. والله يا l'équipe تجري تجيب الكواغا، تخرج شهادة ميلاد، شهادة كذا، شهادة الزور، شهادة كذا، شهادة الزور ما قال لا. خرجنا كامل les papiers، كانت الزوج تاع العشيه، تما كان باقي 23 ساعة على الرحلة تاعي، ما عندي ni autorisation ni الفيزا. استنينا زوج شوية، استنينا استنينا استنينا، لحقت الربعه، ال poste police غلق على 5 وال autorisation مازال ما وجدتش، بقات ساعه. اقسم بالله هذاك النهار كنت عايش في واحد stress، والله غير اكثر من stress تاع الباك، والله انا نحلف. لحقت 4:10، شفيت 4:10، 4:15، بعث لي السيد message: السلام عليكم امين، خرجت الفيزا تاعك. OK بصح شغل لازم تفهموا بليك شحال كنت حاب تخرج الفيزا هذه قبل 24 ساعه، حاب تخرج الفيزا انا وخلاص نخرج، بصح كان باقي لي مشكل تاع ال autorisation مازال ما خرجتش. تما الفيزا 4:10 خرجت، بقات 50 دقيقة على ال autorisation مازال ما خرجتش. تما انا ما كنتش حاب، كنت نقول شوف امين اكسبتيهم كاع، ما تخرجش على جال المشكل، على جال المطر، على جال الريح، على جال اي عفسه، ماشي على جال ال autorisation اللي سمعت بليك لازم نديرها في اخر النهار. حتى comme par hasard في تيك توك اللي خرجت لي بليك لازمني autorisation. واش ندير؟ استنيت 4:30 ريكوبيريت ال autorisation تاعي على 4:30، بقات نص ساعة ويتغلق ال poste police. ريكوبيريت ال autorisation تاعي وكانت وجدت وشنياها، شافونا باش شكون انا شنيا، c'est bon وجدت الحمد لله. امين راح يخرج من البلاد ويروح يدير vlog السعودية WWE، let's go. Alors في هذاك النهار directement على 5 رحت للدار، بديت نوجد les valises واش لازم ندي، بديت خرجت نشري امبريميت الورق تاع اللي باش نصور فيديوهات، بديت نوجد كاميرا، les cartes mémoire، غلق دير وجد وجد وجد. لحقت 9 تاع العشيه، زدت رحت درت شهادة صحية اختي دومونديوها لي ياك فاهم، درتها رحت l'hôpital درتها patati patata، كلش كل دقيقة الاخرى كلش في dernière minute وجدت كلش c'est bon. ان شاء الله امين راه مسهل للسعوديه. لحقت 8 تاع الصباح، 8:30 ديماريت من تيزي وزو. ما كنتش قادر نصور parce que السيد ما نعرفوش اللي يدير لي، وكان زعما واحد نعرفو فاميلتي ولا نصور normal، ما كنتش قادر نصور لكم parce que c'est شغل طاكسي. رحنا للمطار، لحقنا للمطار تما كنت لاحق شحال، لحقت على 9:30 هكذاك 10، تما كنت 3 سوايع ونص قبل الرحلة. نسمع بزاف حكايات تاع ناس ضيعوا ال passeport وبالله من voyage تاعي في حياتي. كيف صباح الخير، نروحوا للرياض my boy. والله انا دخل هنا دخلنا شوية. ما رقدش خوتي الله يرحمه، ما رقدش.